ولا يوم شفت الملكة إليزابيث مثلا طلعت وقالت إنه نمرتكم مرد، نفرككم فرق، ولا يوم سمعت أغنية مثلا. والله فد يوم طلعت سيلين ديون غنت للملكة إليزابيث وقالت لها الله يخلي الملكة، الله يطول عمرها. ولا يوم طلعت أديل مثلا هلهلت وطشت شوكليت على كاميليا لما عنت زواجها. مو والله يعني انت تخيل انه جورج السادس ابن كيت ميدلتون هو اللي راح ياخذ التاج من عمه الأمير هاري. صح. شو ما يوم يعني شفت مثلا طلع وقال أنا هذا ويليام وأنا اللي أقدر أدوس أكبر واحد، وأني حامي أعراضكم، وأني حامي مدري منو، والبريطانيات والاسكتلنديات كلهن أنا حميت أعراضهن. لا عبالك اللندنيات بأمان، ولو ما أني كان هسه عصابات اللي أخذوا نساء اسكتلندا ترى فاتوا على لندن، غير أنا موجود. هذا كله ما قاعد نشوفه. إيش معنى نشوفه بس عندنا؟ لأنه إحنا جاي نتعرض إلى تسطيح للعقول، تسطيح للعقول.